السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تابع في سلسلة All About Complete Dentures. حنحكي اليوم عن الريلاينينج، حنحكي عن السوفت لاينرز بعد ما حكينا في المحاضرة السابقة عن السوفت كونديشنرز أو مكيفات النسوج. نحكي اليوم عن أسلوب آخر من الأساليب اللي نلجأ لها مع الكومبليت دينشرز للتغلب على بعض المشكلات. بدي أذكركم في البداية باللايك، بالاشتراك، بالمشاركة وترك تعليق في التعليقات للمساهمة بانتشار القناة. أيضا بدي أشير لوسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني دعمكم، تفاعلكم وتواصلكم. خلونا بالبداية نعرف الريلاينينج أو التبطين. هو عبارة عن إعادة لتشكيل سطح باطن الجهاز بمادة جديدة تشكل انطباق صحيح على المنطقة الداعمة للدينشر. طبيعي أنه هذا الإجراء بنعمله عادة مع التغيرات النسيجية البسيطة والمتوسطة. بالنسبة للسوفت لاينرز أو المبطنات الطرية، هي عبارة عن بوليمرات مرنة تستخدم في الوقاية من التأذي المزمن من الأجهزة من الدينشرز، وبالتالي بتعمل حماية للنسج دائمي وبتعطي راحة للبيشنت. طبيعي هي لينة تتصلب حراريا. إذا بدنا نحكي نحن عن الهيت ميثود، طبعا في عندنا كمان الكيميكال كيور ميثود، وهون بيكون التصلب كيميائي، تستخدم لمدة 6 أشهر عادة، بحد أقصى إلى 5 سنوات. وبالتالي نحن عم نحكي عن عمر سريري أطول من المكيفات النسج اللي حكينا عنها في المحاضرة السابقة، واللي هديك بتتعامل مع بعض الإصابات الحادة على مستوى التيشز. طبعا المبرر الرئيسي لعملية التبطين هو استمرار عملية الامتصاص على مستوى الريجز، أو يعني الابسوربشن اوف ذا ريجز، هي اللي بتخول أو بتبرر حاجتنا لعمل تبطين. بمعنى أنه الدينشر جيد، لكن مع تقدم الامتصاص مع مرور الزمن بيصير في عندي سبيس، بيؤدي لأنه الجهاز انستيبل، وبيؤدي لأنه الجهاز بيصير بيعمل رد. فهذا السبب الرئيسي الحقيقة اللي يستدعي عمل الريلاينينج أو التبطين. وحتى على مستوى الريبيزنج اللي حنحكي عنه ربما في المحاضرة القادمة. وبالتالي بحسب هاي التصنيف، السوفت لاينرز قد تكون temporary أو permanent بحسب العمر السريري مثل ما حكينا. طبعا من أشهر المواد اللي استخدمناها زمان هي المولبلاست. بحكي أكثر عن تصانيف السوفت لاينرز مع تقدم المحاضرة. التمبروري هي اللي حكينا عنها المحاضرة السابقة، المكيفات النسج، والبرمننت هي اللي حنحكي عنها اليوم، واللي تعطي عمر سريري من 6 أشهر إلى 5 سنوات. بالنسبة للإنديكيشنز، الاستطبابات تشمل انه يكون في عندي ضمور في الريج، انه المريض مثلا لو عنده اتروفي وريسوربشن شديد، في حال حدوث تغيرات مرضية مزمنة، في حال كان عندي هناك مناطق تثبيت ريتنشن ارياز، في حال كان عندي عند المريض بروكسيزم بيشكل او بيسبب تأذي التيشز تحت الدنشرز، في حال عندي دراي ماوس لانه بنعرف دور اللعاب في تحسين ثبات الجهاز وتحمله، وبالتالي ممكن المبطنات تكون ألطف من قاعدة الجهاز الإكريلية العادية. وأيضا في حال كان عندي مثلا درد بيقابله فك في أسنان، فهون القوى اللي بتطبق الأسنان بتكون شديدة، فممكن تسبب رد على النسج، فبنلجأ للمبطنات بهي الحالة. أيضا في حال بدنا نعمل إعادة تأهيل للعيوب الخلقية، في مثل وجود مثل مع الأوبتريتورز مع السدادات. أيضا في حالات المعالجة الشعاعية لأنه بتسبب جفاف فم. أيضا بعض الأمراض مثل الجوكرين ديسيز مثلا، وفي حال استخدام الكحول المديد. كل هاي العوامل اللي بتسبب أنه بتكون المخاطية الفموية هشة أو سهلة التأذي، فبيكون من المبرر والمستطب أنه نستخدم السوفت لاينرز. طبعا اذا بدنا نحكي ككونترا انديكيشنز، ما في كونترا انديكيشنز بالمعنى الحرفي، لكن بنحكي انه في حالات الامتصاص السنخي الشديد هون يفضل عمل جهاز جديد وليس التبطين. في حال وجود التهاب وتقرحات هون نلجأ لمكيفات النسج قبل ما نعمل التبطين. في حال وجود اضطرابات في التي ام جي او علاقات فكيه غير صحيحه، فتستدعي اول شيء انه نحن نصلح هاي الامور. وأيضا في حال وجود مناطق تثبيت كتير كبيرة بيصير المبطنات غير قادرة الحقيقة على حل هاي المشكلة، بكون نحن بحاجة للتصحيح الجراحي. بالنسبة للتصنيف، نحن بشكل أساسي
نحكي عن مواد إما أكريلية أو سيليكونية، لكن إذا ما نفصل أكثر حنحكي تاريخيا. نحن عنا المطاط الطبيعي، عنا الفينيل كوبوليمرز والسوفت أكريليك الشائعة، واللي هي سواء قد تكون كيميكال في العيادة أو هيت في المعمل، أو السيليكون إلاستومرز شائعة الاستخدام واللي أيضا ممكن تكون كيميكال أو هيت. وعنا أيضا الفلوروبوليمرز بولي إلاستوميريك سيستمز. خلونا نحكي بشكل سريع عن كل نوع من هاي الأنواع. بالنسبة للمطاط الطبيعي طبعا هو استخدم بالتبطين مع بدايات التبطين قبل تقريبا 150 عاما، وهي لم تعد تستخدم ولم تعد مادة مفضلة للتطبيق بسبب أنه هي بتمتص سوائل الفم بشكل كبير وسريع بسبب صعوبة تحضيرها وسوء الاتصال بينها أو الارتباط مع قاعدة الجهاز. بالنسبة للسوفت أكريليك مبطنات الإكريلية اللادينيل بلاستيسايزد أكريليك ريزن، هاي ممكن تكون كيميكال كيور أو هيت كيور، بتكون متوفرة أو متواجدة على شكل بودرة أو سائل. أعتقد جميعنا استخدمها. بيكون البوليمر إيثيل أو ميتاكريلات. والاختلاف الرئيسي بينها وبين البي ام ام اي هي إنه السائل بيحوي كمية كبيرة من الملدينات. هي بيكون دورها انه تعمل لي تحديد لامتداد الروابط البوليمرية. عندنا كمان السيليكون ريلايننج ماتيريالز، وهون عم نحكي عن اكثر المواد شيوعا انتشارا نجاحا، لانه ما بتحتاج اضافة ملدينات على السائل تبعها، وانه المادة بتحافظ على قوام المطاطي لفترة طويلة، لذلك هي تعتبر أطول ديمومة من الناحية السريرية. بالنسبة للنمط الكيميائي بنطبقه في العيادة، فبيجي مكونين نمزج بعد ما بنفرغ من باطن الجهاز. حنحكي عن الخطوات السريرية اللي بالمناسبة هي بتشبه يعني تقريبا طريقة التطبيق مع الكونديشنرز. أما في الهيت كيور فهون بيكون عندي معجون ب1 كومبوننت يعني، ونحن بناخد امبريشن للبيشنت بعد ما بنفرغ سبيس او تشامبر داخل الدينشر، وفني الاسنان بيطبق المادة التبطين السيليكونية في المعمل. من مساوئ طبعا السيليكون هو انه الارتباط مع الدينشر بيس ممكن يكون اقل منه مع المبطنات الاكريلية، لانه هنيك نحن عم نحكي عن مادة مبطنة من نفس جنس مادة الدينشر، فبيكون الارتباط عالي جدا. لكن هون بيكون الارتباط اقل، يعني إذا نحكي من النواحي من ناحية الالتصاق. أيضا من المساوئ هي أنه قابلية التلميعة هي أقل، فبالتالي ممكن تحرض على التلوث الجرثومي ونمو الفطور بسبب الخشونة السطح اللي موجودة على السطح، خصوصا إذا عم نحكي من النواحي المجهرية. أيضا هي بتتطلب سماكة، نحتاج انه ناخذ سماكة اكبر من الجهاز، فممكن هذا يضعفه، وايضا ممكن انه احيانا يكون في زيادة في سماكة الدينشر. بالنسبة للفلورينيتد سوفت لايننج ماتيريال فعم نحكي عن البولي فوسفازين فلورينيد نيتروجين فوسفات إلاستومرز، وهي الحقيقة بتختلف عن المبطنات الإكريلية والسيليكونية اللي حكينا عنها. مشكلتها أنه بتتشوه تحت الضغط، وبالتالي لما بيعض المريض عليها ممكن ما نحصل على تجانس في موضوع التبطين على كامل الجهاز. وبالنسبة للأوليفينيك سوفت لايننج ماتيريال فهي بتتميز بمرونتها، بتعطي مرونة وبالتالي راحة للمريض أكثر، بس الحقيقة تتطلب أجهزة ومعدات خاصة، مثال عليها المولتينو. بشكل عام إذا بدنا نحكي عن مساوئ أو عيوب في السوفت لاينرز فحنحكي إنه بيحصل قساوة في المادة مع الزمن بتؤدي لفقدان مرونتها اللي هي مبرر أساسي لاستخدامها. ممكن يكون في عندي مشاكل في البوندينج مع الدينشر بيس مثل ما حكينا، خصوصا مع السيليكون ماتيريالز. ممكن بسبب الحاجة لأنه ناخد سماكة أكبر من الدينشر أنه يضعف ويؤدي هذا لكسره. طبعا ممكن يحمل تكاليف إضافية على البيشنت. ممكن يكون في عندي كمان مشكلة الكالر ستابيليتي بسبب الخشونة اللي حكينا عنها، وأيضا اللي بتؤدي لحدوث نمو الفطور أو الكانديدا جروث. بالنسبة للتطبيق أول شيء بدي أقوله أنه لابد قبل ما نروح باتجاه التبطين، في حال كان موجود عند البيشنت تهيج أو عنده تقرحات واضحة، في عنده أذيات نسيجية، في عنده هايبرتروفي، فلازم نعالجها أما بالمكيفات النسج، أو إنه إذا كان بدي أعمل إزالة لنسج متضخمة فنعملها جراحيا قبل ما نروح على التبطين. الأمر الثاني إنه نطلب من المريض في حال إنه كانت المشكلة هي بس تأذي مزمن، إنه قبل ما يجي لجلسة التبطين يفك الدينشر حوالي 3 أيام ما يستخدمه نهائيا، يريح النسج وبعدين ممكن يجي لجلسة التبطين.
بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله في محاضرة أخرى ضمن سلسلة All About Complete Dentures. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.